بدي يا على الجامع يا هون. ما مكان نروح فيه. نحن ما عم نحسن، خايفين على الاولاد. خوف على الاولاد. ونحن عاوزين هالساعة نطلع. إذا كنا أكلينها بس الله هيك نحن نايمين. شغل رب العالمين هذا هون. ليه ما نايمينه؟ يعني في خوف، في خوف.